تحذير مخيف لمن يعاني من الشخير أثناء النوم، ودراسات تكشف. أيها الأعزاء، حذرت دراسة حديثة من أن الشخير يمكن أن يؤدي إلى الإصابة بالجلطة الدماغية. فقد أكد علماء في كينغز كوليدج لندن أن مشاكل التنفس في أثناء النوم بما في ذلك الشخير والاختناق وانقطاع النفس النومي يسبب التدهور المعرفي. وأظهرت النتائج التي نشرت في مجلة إيرون إن سليب أن أولئك الذين يعانون من انقطاع النفس الانسدادي النومي الشديد كانوا أقل يقظة ولديهم أداء سيء، بما في ذلك القدرة على تحقيق الأهداف والحفاظ على التركيز. نعم، وأظهرت النتائج أن الذين ينامون لساعات طويلة جدا أو لساعات قليلة جدا كانوا أكثر عرضة للإصابة بسكتة دماغية مقارنة بأولئك الذين ينامون عددا متوسطا من الساعات. من جانبها قالت المؤلفة الرئيسية الدكتورة إيفانا روزيغ التي ترأس مركز النوم والدماغ في كينغ كوليدج لندن: يعاني الرجال المصابون بانقطاع النفس الانسدادي النومي انخفاضا في اليقظة وذاكرة ضعيفة. نعم، وأكدت الأبحاث أيها الأعزاء أن الذين يعانون الشخير أكثر عرضة للإصابة بسكتة دماغية مرتين تقريبا مقارنة بمن لا يواجهون هذه المشكلة في النوم. ويعاني الأشخاص المصابون بتوقف التنفس أثناء النوم من الشخير بصوت عال أو اللهاث أو الاختناق أثناء النوم والاستيقاظ كثيرا، وفق ما نشرته مجلة أو صحيفة الديلي ميل البريطانية. وعادة ما تحدث السكتة الدماغية بسبب انسداد الأوعية الدموية التي تمد الدماغ بالدم، مما يمنع أنسجة الدماغ من الحصول على الأكسجين والعناصر المغذية، وتبدأ خلايا الدماغ بالموت خلال دقائق. والسكتة الدماغية هي حالة طبية طارئة تتطلب العلاج الفوري، بحيث يمكن للعلاج المبكر أن يقلل من تلف الدماغ والمضاعفات الأخرى. إذن كانت هذه الفقرة عن الشخير وأضراره أو الاحتمالات السيئة التي تحدث منه. نتمنى لكم طبعا السلامة أيها الأعزاء. صعدة FM، صوت السلام.